مشاهدي الكرام، أهلا ومرحبا بكم. برنامج أرضنا الخضراء أراد أن يلج إلى موضوع الاستثمار في المجال الزراعي بشقيه الحيواني والنباتي، ونحن نقدم هذا النموذج في هذه الحلقة. نعد المشاهد بأن نذهب بالبرنامج في حلقات قادمات إلى الجهات المنوط بها حركة الاستثمار في بلادنا، حتى نتعرف على اللوائح والنظم التي تتعامل بها مع المستثمرين بشكل عام محلي أو أجنبي. أما عن حلقتنا هذه لهذا اليوم أعزائي المشاهدين، كاميرا البرنامج وقفت الكاميرا في عمق الصحراء، وكيف تحولت تلك الأراضي التي تحيط بها الصحراء والرمال إلى أرض مخضرة ونضرة ذات عطاء يسهم في الناتج القومي لبلادنا. فمرحبا بكم. نجدد لكم التحية والترحاب مشاهدي الكرام، ونحن سعداء جدا عبر هذه الإطلالة. كما ذكرت في تلك المقدمة أن اتجهت كاميرتنا إلى الولاية الشمالية وبالتحديد إلى محلية الدبة، ولكن سعداء جدا أولا أن نرحب بضيف هذه الحلقة الأستاذ حامد عبيد العلي، الرئيس التنفيذي لمشروع أمطار الزراعي. أهلا ومرحبا بك عبر برنامج أرضنا الخضراء. يا مرحبا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. في البداية أحب أشكركم على هذه المقابلة وعلى زيارتكم للمشروع. هذا يدل على اهتمام قناتكم وبرنامجكم بالزراعة في السودان، فشكرا لهذه المقابلة. ونحن سعداء جدا بهذه المقابلة. مدخل تسمية هذا المشروع بمشروع أمطار الزراعي. أمطار طبعا الاسم جاي من المطر، وهذا مرتبط بنظام الري الموجود في المشروع. نظام الري مختلف نوعا ما عن الأنظمة الموجودة، بحيث يحاكي قطرات المطر الساقطة من السماء من حيث الحجم ومن حيث الكمية. الكثير كان يتكلم عن أن نسبة البخر في هذا النظام مرتفعة، ولكن في الواقع وعمليا الموضوع هذا غير صحيح. النظام هذا بحكم أنه يحاكي قطرات المطر، فقطرات المطر عادة تكون كبيرة نوعا ما، مش رذاذ نازل من النظام، فبالتالي نسبة البخر اللي فيها أقل بكثير عن الأنظمة الري الأخرى المستخدمة، وقد أثبتنا ذلك علميا يعني بالبيانات وبالدراسات وبالتجارب العلمية. نعم. فمن هنا جاءت التسمية. من هنا جاءت تسمية أمطار. نعم. طيب، لماذا تم اختيار هذا الموقع فيه والولاية الشمالية متعددة وانتم اخترتم محلية الدبة؟ لماذا وقع هذا الاختيار على هذا الموقع؟ في البداية الشمالية بحكم التضاريس الموجودة هناك وبالنسبة لمناخها، فهو المناخ مناسب لزراعة الأعلاف وزراعة القمح. المنطقة اللي اخترناها هذه هي تقريبا بطن وادي، فبالتالي الوادي هذا منبسط نوعا ما، في شوية جبال وشوية الصخور بس على أطراف الوادي. أما بطن الواطي وسطح الوادي منبسط، ولهذا لو لاحظت أنت أن طبيعة الأرض المعطاية أرض طولية وليس مربعة. المساحة كذلك المعطاية لنا في حدود تقريبا 100,000 فدان، فعملية تداخلات مع الأراضي يعني المواطنين اللي موجودة وكذا، أنك تتحصل مساحة 100,000 فدان مثلا بدون تداخلات، هاي كانت نوعا ما صعبة. في بداية المشروع أعطيت إلينا أرض في منطقة أخرى، ولكن بسبب التداخلات مع أراضي المواطنين اضطرينا نحن نطلع من هاك المشروع ونذهب إلى الشمالية بحيث أن تكون التداخلات أقل فيها. طيب، ده بيقودنا كيف تمت تحققت هذه الشراكة بينكم وبين حكومة السودان يعني، وكيف تحققت على أرض الواقع؟ طبعا السودانيين بالنسبة لنا نحن حبايبنا زين اخوان من زمان يعني، والشراكه والعلاقات اللي ما بين دوله الامارات وجمهوريه السودان ازليه مثل من القدم ومن قيام الاتحاد، من ابونا حياه الشيخ زايد يعني مؤسس دوله الامارات، هو اسس العلاقه. نعم رحمه الله عليه، اسس هذه العلاقه ما بين جمهوريه السودان وما بين دوله الامارات.
فكان لابد علينا ان نحن ننمي هذه الشراكه ونطورها. لما جينا هنا فكره المشروع في البدايه، طبعا نحن دائما نؤمن بان كل مشروع مبروك مثل ما نقول في الاماراتي. فكل ما كانت الشراكه هذه موجوده، كل ما كانت الفائده تعم على الطرفين. يعني دخلنا نحن المشروع مع حكومه السودان متمثله في وزاره الزراعه حينها، بحيث انهم ياخذون 40% من قيمه المشروع او من حصه المشروع، والشركه الام اللي هي جنان، وهي شركه خاصه في اماره ابو ظبي، مسجله في اماره ابو ظبي بدول الامارات العربيه المتحده بنسبه 60%. وكذلك الإدارة، مجلس الإدارة متكون من 6 أعضاء من الجانب الإماراتي بحكم النصيب 60%، و40% من الجانب السوداني. سيد حامد، يعني ده بيقودنا حقيقة لسؤال برضو في ذات الإطار. يعني متى بدأت البداية الفعلية لهذا المشروع، وما هي المحاصيل التي تم زراعتها فيه؟ بدأت طبعا فكرة المشروع في 2010، وتوقعت الاتفاقية في سنة 2010. بدأت الأعمال الفعلية في المشروع سنة 2011. بدينا الزراعة 2013. 2015 كان أول إنتاج وتصدير من المزرعة، والحين نحن تقريبا في بداية 2020. فلو نتكلم نحن يعني من سنة 2015 لين 2020 يعني 4 سنين كاملة. فالمشروع نوعا ما زال في بداياته. مستقبل كبير جدا امامنا في المشروع هذا. التوسع في المشروع كبير. بدأت بزراعة اللي هو الأعلاف، اللي هو منها الرودس، منها البرسيم، وكذلك قمنا بزراعة القمح. طبعا هذه المحاصيل كلها تكون في اللي هو روتيشنال كروبز مثل ما تقول، محاصيل تدويريه، فانت تدور ما بين الرودس، ما بين البرسيم، ما بين القمح. مثل ما تعرفون احنا ما نقدر نزرع نفس المحصول على نفس الارض لفتره زمنيه طويله، لازم نحن ندور المحصول بين فتره واخرى. عشان كذا تلاحظون دائما ان النسبه ما بين الرودس، ما بين البرسيم، وما بين القمح تختلف من موسم الى اخر. نعم. طيب نحن حقيقة بنستأذنك ونستأذن معنا مشاهدنا الكريم. كاميرا البرنامج اتجهت إلى موقع المشروع في محلية الدبة، والتقت مدير المشروع دكتور خالد علي الطيب للمزيد حول هذا المشروع. فإلى هناك. المشروع، مساحة المشروع هي تقدر بحوالي 118 ألف فدان، ممرحلة على عدة مراحل. المرحلة الأولى انتهت بحوالي 20 ألف فدان، ولكن توقف العمل في المشروع نسبة لبعض المشاكل التي واجهت الإدارة بعد المرحلة الأولى، اللي هي من انهيار آبار. أيضا هناك بعض المشاكل من النقل البري والنقل البحري أيضا، يعني لتصدير المنتج. يعني عندنا مشاكل فيها كثيرة جدا. بدأت التأسيس للمشروع في العام 2010 بالعمليات الإنشائية للمشروع، وامتدت حتى العام 2014. في نهاية العام 2014 بدأت عمليات الزراعة، وبدأت أول تصدير شحنة للأعلاف في العام 2015 بداية العام 2015. التركيبة المحصولية للمشروع تتكون من الأعلاف اللي هو الرودس، البرسيم، وأيضا محصول القمح، باعتباره هو محصول استراتيجي لدفع عجلة الاقتصاد في السودان. أيضا هناك خطط طموحة هذا يعني لتركيبة محصولية أيضا جديدة من محاصيل الكاش كروب، من المحاصيل النقدية، مثلا محاصيل الأويل اللي هو عندنا محصول زهرة الشمس، محصول الفول السوداني، محصول الذرة الشامية. تم تغيير الإدارة في العام 2018 شهر أكتوبر بإدارة جديدة. الإدارة الجديدة هي بدأت بسودنة العمالة اللي هو لتخفيض التكاليف، وكانت يعني نجحت نجاح كبير في هذا المزرعة. حاليا العمالة السودانية أصبحت more than 70% مقارنة بالأعوام السابقة اللي هي كانت 25 أو أقل. أيضا هناك يعني المشاكل بتاعت الآبار دي، نحن ساعين الإدارة الحسيدية ساعين والله تلقى بديل للآبار اللي هو لترع من النيل، حتى أن تتوسع أيضا في تكملة بناء المشروع في المراحل اللي هي
حصل لها تأخير من المرحلة الثانية والثالثة والرابعة من محصول القمح. هذا العام تضاعفت المساحة إلى 2724 فدان من القمح، باعتباره هو محصول استراتيجي، ونحن دائما يعني وبسهم في الاقتصاد السوداني حسب يعني التوصيات من الإدارة العليا. أيضا في 2700 فدان نحن قمنا بشراكة مع هيئة البحوث الزراعية بالدخول في صناعة التقاوي، بحيث ننتج تقاوي وبعد ذاك نحتفظ بالبذرة بتاعتنا من التقاوي، وما تبقى من البذور نحن نعطيها للمزارعين، لأنه فيها هي بتعمل على زيادة الإنتاج والإنتاجية في وحدة المساحة، ودي حتى بيقوم بتقليل الحشائش بكل المدخلات. بعد ذلك انت حتيجي معاك اذا انت استخدمت تقاوي محسنه. وده ان شاء الله في العام المقبل ان شاء الله حنزيد المساحه من 170 فدان ان شاء الله، حنتوسع فيها ان شاء الله حتى نصل الى 500 فدان او اكثر ان شاء الله. شكرا دكتور خالد على الطيب، مدير مشروع أمطار زراعي بمحلية الدبة. أما تعزي المشاهد نجدد لك التحية والترحاب، وباسمك أيضا نجدد تحيتنا وترحابنا بضيف هذه الحلقة المستثمر الأماراتي في هذا المجال حامد عبيد العالي. أهلا ومرحبا بك المدير التنفيذي لمشروع أمطار. يعني بعد حديث دكتور خالد نحن حقيقة بيغودنا سؤال عن العمالة الموجودة في هذا المشروع، هل هي عمالة أجنبية أم سودانية أم هنالك خليط بين هذه العمالة لهذا المشروع في الدبة؟ هناك طبعا خليط في العمالة. في بداية المشروع وفي مراحل اللي هي بناء المشروع اعتمدنا بشكل أكبر على العمالة الأجنبية، لأن كنا بحاجة إلى تخصصات معينة غير موجودة في السودان. وكما رأيت يعني من الزيارة فإن المعدات الزراعية المستخدمة في المشروع معقدة نوعا ما، معدات تعتمد على التكنولوجيا، تعتمد على الكمبيوترات، فهي ليس من السهولة أن تجد عمال مدربين يشتغلون على هذه المعدات. فاضطرينا في البداية أن نحن نستفيد من إخواننا الأجانب في هذا الموضوع، وجبنا بجنبهم عمالة سودانية أو موظفين سودانيين، قمنا بتدريبهم على التكنولوجيا هاي والتقنيات المستخدمة في هذه الآليات. ومثل ما شفتوا حاليا يعني نحن قدرنا نزيد نسبة الأجانب السودانيين من 25% في عام 2018 إلى حاليا 67% في يومنا هذا. وما زلنا بعد نحن شغالين على اساس نحن نرفع من العماله الاجنبيه اللي موجوده. لاحظتوا مثل ما تفضلت انت مع الدكتور خالد، يعني المدير اللي كان قبله كان في واحد اجنبي، قمنا استبداله بالدكتور خالد. مدراء المزارع اللي موجوده هناك كانوا ايضا من الاجانب، وقمنا بعد فتره واستبدلناهم بمهندسين سودانيين متخصصين في المجال الزراعي. فنسبة التوطين هذه اللي موجودة عندنا هدف وغاية بالنسبة لنا نحن، ولكن دائما امور مثل هذه تاخذ وقت، عمليات التدريب هاي تاخذ وقت، عمليات التأقلم مع الانظمة اللي موجودة هناك سواء كانت انظمة ري ولا او انظمة حصاد او غيرها، يعني بحاجة الى وقت للتعود عليها. فان شاء الله نحن الخطة نحن نوصل في شهر 2 هذا وشهر فبراير هذا إلى نسبة 70% بالتوطين السودانيين إن شاء الله. سيد حامد عبيد، يعني من خلال ملاحظتنا في متابعتنا عبر كاميرتنا إنه المساحة المزروعة بالنسبة للبرسيم هي أضعاف المساحة المزروعة بالنسبة للقمح. هل ده نتيجة للبنود التي تم التوقيع عليها من خلال بداية المبادرة، أم لماذا هذه النسبة أعلى بكثير من نسبة القمح؟ هي بس على اساس نفرق، في عندنا نحن 3 منتجات حاليا في المزرعة اللي هي الرودس، البرسيم والقمح. نسبة الرودس أكثر بكثير عن نسبة البرسيم، ونسبة القمح حاليا 2771. هذه النسبة كانت تقريبا 1400 وشوية الموسم الماضي بالنسبة للقمح، وضاعفناها الموسم هذا.
عمليات القمح معقدة نوعا ما بحكم قضايا الحصاد، وبعدين كيفية ترحيل المحصول هذا وين توديه، غير عن البرسيم. البرسيم في النهاية هو علف، مثل ما أنت ربطت وكبست وهذا، مثل هذه البالة وهذا المنتج تقدر تخليه على الأرض ما بيتأثر يعني مثل القمح. بينما القمح لا، لازم تكون له في معالجات سريعة. فما بغينا ندخل بكميات كبيرة جدا على الأنظمة مثل ما تقول اللي موجودة، فبالتالي بنأثر على كفاءة العاملين اللي موجودين. أفضل دائما لما تبدأ أنت على أساس تعود الناس على أنهم يشتغلون على شيء معين، يشتغلون بشكل أقل، ومن ثم أنت تبدأ تتدرج بعملية الارتفاع في الكميات هذه. فالسنة هذه إن شاء الله نحن 2700، السنة الجاية مفكرين بعد نحن نضاعف كميات القمح ونقلل المحاصيل الثانية، وبالذات عملية المحصول البرسيم. ذكرت انه الاسم امطار جاي من ري المطر. هل يعني هنالك مقولة انه هذا الري بهذا الشكل الذي تحدث عنه شوية معقد ومكلف اذا حصل له اي تأثيرات او اذا حصل له اي عطب، ألا يمكن ان تزاوجوا ما بين هذا الري وامتداد ترعة من النيل؟ الري طبعا نعم، يمكن نظام الري عفوا تكلفته في البداية كتأسيس زين مرتفعة نوعا ما عن الأنظمة الأخرى، ولكن صيانة هذا النظام أقل بكثير عن الأنظمة الري المستخدمة. ليش؟ لأنه ما في أي أنظمة متحركة، ما في عجلات، ما في محركات، ما في موتورات تحركه. اللهم الشيء الوحيد اللي تحتاجه اللي هي المضخات هاي اللي تضخ لك الماء في النظام. طيب نحن حقيقة بنستأذنك برضو مرة أخرى، كاميرتنا لا زالت داخل موقع المشروع أيضا، ومعنا مدير مشروع الري الباشمهندس ميرغني فضل للمزيد حول نظم الري من داخل المشروع. نتابع. مشروع الأمطار بيمتاز بنوع فريد من الري اسمه الفلوبي أو المطري. والفلوبي طبعا دخل السودان أو في إفريقيا أول مرة في السودان. ونظام الفلوبي يتكون من شبكة بتاعة ري اللي هو خط رئيسي بيتفرع للمضخة، بتدينا خط فرع يمين وشمال، والمضخة بتروي حوالي 12 مزرعة، 6 على اليمين و6 على الشمال. ونظام الري الفلوبي مساحة المزرعة حوالي 4.6 إيكر اللي هي حوالي 14 فدان. دي الفارم الواحد. 12 فارم بدون 171 فدان. نظام الري عندنا هنا الناس بيتكلم عن البخر، هو الافشنسي بتاعته أو الكفاءة بتاعته عالية جدا، يعني حتى نسبة البخر في نظام الري الفلوبي محسوبة. المزرعة الواحدة فيها 406 فلوبي. ال 406 فلوبي كل واحدة بتدينا 750 لتر في الساعة. نسبة التصاعد في غطرات الري نفسها 5.2 مليمتر بير اور. عندنا تحكم في الري نفسه، السايكل دورات الري داخل الغرفة بتاعت التحكم التابعة للمضخة اللي هي بنتحكم في الري، يا اما ندي ساعتين والله ساعة ونص أو ساعة حسب الاحتياجات المائية للمحصول. بالنسبة لكفاءة الري زي ما قلت هي مرتفعة، ونحن بنتفادى التبخر لأنه محسوبة في الكمية بتاعت الموية اللي بتجي عن طريق الفلوبي الواحد. بالنسبة لو قارناها مع الري المحوري، نحن ما عندنا أجزاء ميكانيكية كثيرة هنا، وحتى التكلفة بتاعت التشغيل متدنية جدا لأنه ما عندنا أجزاء ميكانيكية زي الجهاز المحوري، فيه جيرات وفيه موتورات وفيه أجزاء ميكانيكية كثيرة. فيمتاز هذا النظام بأنه ما في أجزاء ميكانيكية فيه، فسهل التشغيل. يعني عندنا في التشغيل هنا بيتم عن طريق السيستم الموجود في الكنترول بتاع الغرفة بتاعت المضخة، هي اللي بتتحكم في الري، بيتحول من مزرعة إلى مزرعة حسب الدورة بتاعت الري زي ما قلت لك، من ساعة أو ساعة ونص أو ساعتين. فدي بالطريقة نحن بنتحكم في الكمية اللي هي الكروب ووتر ريكويرمنتس، احتياجات المحصول للمويه حسب ما بيحددوا ناس الاجرونومي او ناس الزراعه. نحن بندوم كميه المويه اللي سبيسيفيك المحتاجه المحصول.
شكرا باشمهندس زراعي مرغني فضل. ونحن حقيقة مع متابعتنا لك بنحييك وبنحيي مشاهدنا الكريم اللي بيتابع معنا هذه الحلقة من خلال أثناء تجوالنا داخل المشروع. يمكن كاميرتنا برضو تجولت وجود متفرد لتلك الآليات، يعني معظم الآليات الزراعية بمختلف استخداماتها، إذا كان التحضير للزراعة، أثناء الزراعة، ما بعد الحصاد، كلها لقيناها موجودة في الموقع. وتعد عملية الحصاد بهذه الآليات هل تتبع أم تستأجر؟ ويا ريت يعني كيفية المحافظة عليها بشكلها الراتب إن كان وجد. طبعا كافة المعدات اللي شفتوها في المشروع هي ملك للمشروع. معظم الماركات هذه مثل ما شفتوها ماركات أوروبية، ماركات عالمية ذات مواصفات عالية بالنسبة للجودة، بالنسبة للاعتمادية، ومثل ما قلنا هي معقدة نوعا ما، وبالتالي كان أخذنا وقت إلى أن دربنا المشغل السوداني على أساس كيفية التعامل مع هذه الآليات. واعتقد شفتوهم انتم في المشروع، بصراحه شيء يبيض الوجه مثل ما نقول نحن. هم فعلا يعني ذو كفاءه وموظفين يعتمد عليهم في هذا المجال، اكتسبوا كل الخبره الكافيه للتعامل مع هذه الاليات من ناحيه تشغيلها وكذلك من ناحيه صيانتها. فنحن ابتعثنا جزء منهم الى الشركات الاوروبيه هذه، خذوا دورات تدريبيه في كيفيه التعامل مع الاليات وكيفيه اصلاحها. معظمهم لو تلاحظون انتم حتى في الورشه هناك من الاخوه السودانيين، مدير الورشه مهندس سوداني، فكل عمليات الصيانه تتم عن طريق الورشه اللي موجوده في الموقع. إدامة هذه الآليات من تشحيم ومن صيانة ومن غيرها، حتى الصيانة سواء كانت دورية أو يومية تتم عن طريق الموظفين الموجودين في الموقع. الورشة الحمد لله مزودة بكافة التولز أو المعدات المطلوبة لعمليات الصيانة، حتى الصيانة الأوفر هول مثل ما تقول، عمليات الصيانة المعقدة من عمرات المحركات أو الترانسميشنز، وهذا كلها تتم في الورشة. نعم، يمكن المشاهد كان متابع معنا هذا الجانب، لكن للمزيد برضو نحن حنرجع للموقع في المشروع. هناك معنا الباشمهندس زراعي محمد فؤاد عكاشة، وهو مدير الصيانة للمزيد في كاميرتنا الخارجية. إدارة الصيانة في مشروع أمطار هي الشريك الاستراتيجي للإدارة الزراعية في المشروع، اللي هو بيقع على عاتقنا تنفيذ كل العمليات والمهام اللي بيطلبوها مننا ناس الزراعة، ابتداء من تحضيرات الأراضي والزراعة والمتابعة والحصاد، كل لغاية ترحيل المنتج بيكون واقع على عاتقنا إحنا في إدارة الصيانة. إدارة الصيانة يمكن بتمثل أكثر من 50% من القوى العاملة في المشروع هنا، ومعظم عمالة السودانية مدربة تدريب عالي جدا، والشركة المشروع نفسه مهتم جدا بموضوع التدريب بتاع العمالة السودانية وإشراكهم في كل العمليات الزراعية حسب البروتوكولات اللي بيوضعوها لنا أخواننا في إدارة الزراعة. في الوقت الحالي المشروع مكتفي من جميع الآليات الخاصة بتحضير التربة وعمليات حصاد الأعلاف. يمكن المشروع بدأ في التوسع في الفترة الأخيرة في زراعة الحبوب خصوصا القمح، وهسه حاليا برضو في التوسع في والحصول على الآليات الخاصة بتنفيذ العمليات المطلوبة لزراعة الحبوب وحصادها. الاهتمام الأساسي عندنا إحنا في إدارة الصيانة هو خط الدفاع الأول بتاعنا، هو برامج الصيانة الوقائية، ودي إحنا حريصين جدا على تنفيذها كما هو موصى من قبل المصنع بتاع المعدات الموجودة عندنا. يعني إحنا عندنا فليت واسع من مختلف الأنواع، حتى في معدات أمريكية موجودة عندنا هنا. إحنا حريصين على تنفيذ برامج الصيانة الوقائية الموضوعة من قبل المصنع، ده بيعتبر لنا خط الدفاع الأول. بعد ما ننتهي منه إحنا فريقنا بتاع الصيانة ملم تماما بمتابعة الآليات وصيانتها، صيانات الأعطال اللي بتحصل لها والضبط بتاعها عشان نحصل على أعلى إنتاجية منها وأعلى دقة في العمليات المطلوبة.
سؤالنا إنه هل يعني أو هل بالإضافة لقصر المساحة المستغلة من المشروع، يمكن ذكرت إنه المشروع مساحته 100 وشوية ألف فدان، أم لأنه هذه العمليات التي تتم للزراعة ما ممكن تتم لأنه المسألة الآن المستثمر منها 15,000 فدان؟ مثل ما قلت لك ان معظم الاشياء هاي اللي جالسين نسويها نحن ما زالت مثل ما تقول في قيد التجارب، فنحن ما نبغي نصدم الموظفين اللي موجودين عندنا ان نقول لهم مره واحده بين ليله وضحاها نبغيكم تزرعون ال 100,000 فدان، حتى لو توفرت المياه وتوفرت كل الامور الثانيه ما بنقوم بهذه العمليه، لازم نعملها بشكل تدريجي. حاليا نحن نزرع 3 أصناف مثل ما تفضلت اللي هي الرودس، البرسيم والقمح. اي شيء جديد نحب ان نحن نزرعه لازم نقوم اول شيء بتجربته على مساحه صغيره عشان نشوف اول شيء هل الصنف هذا ينفع للبيئه اللي هو فيها من حيث نوعيه الارض ومن حيث الجو او المناخ اللي عايش فيه. فعلى سبيل المثال البرسيم خذنا حاليا نحن ياسين نزرع او زرعنا اكثر عن صنف. يعني حنحاول نستأذنك انت وحنستأذن معنا المشاهد. معنا في محطة خارجية الباشمهندس الزراعي أحمد الفاتح، وهو بيقود إدارة الجودة للمزيد. ضبط الجودة عندنا هنا بتجي على مرحلتين. المرحلة الأولى اللي هي أثناء نمو المحصول، على أساس إنه ننسق مع أخواننا في الزراعة إنه نعزل كل المسببات اللي ممكن تعمل لنا أي إشكالية في المنتج النهائي قبل وصول المحصول لمرحلة الحصاد، وإنه يتعاون مع أخواننا في الأوبريشن على أساس إنه إحنا نقدر نطلع المحصول في درجة رطوبة مناسبة وتتم العمليات الزراعية عليه بالصورة المطلوبة. المرحلة الثانية بعد خروج المحصول في منطقة التجميع برا في الستاكينج اريا، بنقوم بيخطر أخواننا في التحليل على أساس إنه يجي يشيلوا منه عينات عشان يشوفوا فيه نسبة البروتين ونسبة ال ADF وال NDF والرطوبة عن طريق جهاز اسمه ال NIR، وهو زي وحدة معملية صغيرة بتدي التركيب الكيميائي للمنتج النهائي. وبيقوم بيجوا فريق قسم الجودة عشان يفحص الرطوبة عن طريق الجهاز فور تستر 200، يتأكد إنه درجة رطوبة البالات هي الدرجة المطلوبة للتحميل على أساس إنه ما تعمل مشاكل بعد ذاك في اللوجيستيك لقدام. وبيحصل حصر للكميات الجاهزة للصادر، وتتوضع خطة أسبوعية على أساس إنه يتم تحميل أول بأول من المزرعة لبورسودان إن شاء الله عشان تتم عليها عملية التصدير. شكرا باشمهندس الزراعي أحمد الفاتح مدير إدارة الجودة بمشروع أمطار الزراعي من الموقع. ونحن بنتابع معك هذه الحلقة مشاهدنا الكريم في ضيافة حامد عبيد العلي مدير التنفيذي لمشروع أمطار. بالتأكيد نحن الآن في مرحلة حقيقة يعني نحن ساعين بأنه نشجع هذا المستثمر الأجنبي، نشجع حتى المستثمر المحلي. لذلك هنالك بعض الإشكاليات اللي كانت موجودة في العهد السابق إلى أي مدى يمكن عشان نقدر تكون هي ذات فائدة وتخدم إذا كان المستثمر الأجنبي أو تفيد الجانب الاستثماري عموما للسودان. يعني أنا اللي نشوفه نحن بالنسبة للعقبات الرئيسية للمستثمرين اللي هي قانون الاستثمار بحد ذاته بحاجة إلى تسهيل. القانون معقد نوعا ما، طريقة استخراج الرخص معقدة نوعا ما، الجهات اللي يوقعتها حتى معقدة نوعا ما. يعني أنت عندك أكثر عن جهة تقوم بعملية الجبايات، سواء كانت من اللي هو شو يسمونه مال الزكاة أو الجبايات اللي في الموانئ، وكل هذه تؤثر سلبا في المستثمر. النقطة الثانية اللي هي عمليات النقل، سواء كان النقل البري أو النقل البحري، وكفاءة النقل هذا سواء كان مثل ما قلنا النقل البري أو النقل البحري، وكفاءة ميناء بورت سودان. هذه من العقبات الرئيسية. أحيانا ناس كثيرة مثلا تلومنا أن ليش ما استثمرنا أكثر عن 15,000 فدان. أنا عندي المنتج من 15,000 فدان هذا كله ما أقدر أني أنا أرحله إلى بورت سودان، وإذا رحلت إلى بورت سودان ما أقدر أني أنا أصدره إلى دولة الإمارات بسبب عدم كفاءة النقل البري اللي موجود، وكذلك النقل البحري، وكذلك تكلفة النقل البري والبحري. هذا سيد حامد عبيد العلي الرئيس التنفيذي لمشروع أمطار الزراعي، سعدنا بهذه الإطلالة وهذه المعاني. أما أنت عزيزي المشاهد، هذه خطوة أولى
لبرنامجكم ليقف على أهمية ودور الاستثمار والمستثمرين، وبالتأكيد حلقاتنا القادمة حنبحث في الجوانب التي تنظم اللوائح وتنظم الاستثمار حتى يتم تسهيل لكل المستثمرين كانوا محليين أم أجانب، حتى نستفيد من إمكاناتنا، حتى نستفيد من استثمارنا في المجال الزراعي بشقيه الحيواني والنباتي. لكم تحياتي وفريق العمل، اللقاء الأسبوع القادم نفس الموعد. السلام عليكم ورحمة الله.